انسي بقى اي طريقه قديمه للبتنجان وجربي طريقه البتنجان التحفه ديت، مقرمشه جدا من بره وفي نفس الوقت قلب طري من جوه، وفي نفس الوقت كمان مش هيشرب معاكي زيت كتير. تعالوا بينا نشوف واسمعي صوت القرمشه كده، وتعالوا يلا نشوف بقى ايه طريقه البتنجان الجميله دي. طبعا كلنا بنعمل طريقه البتنجان العاديه، جربي بقى الطريقه دي هتعتمديها جدا، بجد تحفه جدا. طول عمرنا بنعمل البتنجان بطريقه غلط خالص، جربي بقى طريقه البتنجان الجميله دي بجد هتعتمديها وهتعجبك جدا. شجعونا كده بقى اجمل لايك منكم، وتابعوا معانا الفيديو للاخر هتستفادوا جدا منه. هنعمله بقى طبعا بتتبيله تحفه جدا جدا، بجد هتقولي في حياتنا ما دقنا بتنجان بالطريقه دي، هيبقى خطير جدا. اول حاجه هنا معانا البتنجان. لما تيجي تجيبي البتنجان تجيبي البتنجانه كده تبقى ايه خفيفه، ما تجيبيش البتنجان اللي هو يبقى تقيل دوت، بيبقى مليان بذور كده من جوه كتير ومش هيبقى حلو معاكي خالص. فبتجيبي البتنجان يبقى خفيف كده شويه. هنا بقى معانا البتنجان، طبعا انا مقطعاه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، طبعا التقطيع على حسب ما انت تحبي، حباه حلقات، حباه زي ما انا ما هعمله كده صوابع زي شكل كده البطاطس، بيبقى حلو جدا وبيبقى مقرمش وحلو قوي. وهنا انا قبل ما بقطع البتنجان لازما وهو كده بالقشره بتاعته ببدا ان انا بغسله الاول من بره قبل ما اقطعه خالص، عشان مش عايزاه يشرب كميه سوائل او كميه ميه كتير عشان ما يشربش معايا زيت. وهوريكم كمان انا هعمل ايه بعد ما قطعته، مع اني ما حطيتلوش ميه كتير، يا دوب غسلته كده من بره بس قبل القشره، وبرده بيبقى فيه نسبه ميه بتنزل منه. اول حاجه كده بنقطعه، خلاص قطعناه، هنجيب كده بوله ونحط فيها بقى البتنجان بتاعنا، وبعد كده هبدأ بقى ان انا احط عليه معلقة من الملح، هرشها كده وهبدأ ان انا اقلبه كده بقى بالشكل ده. وبعد كده هسيبه كده 10 دقايق على ما نحضر بقى الخلطة بتاعتنا الخطيرة التحفة جدا. هجيب نص كوباية من الدقيق وهضيف عليها 3 معالق من النشا. النشا هنا هيخلي معاكي البتنجان يبقى مقرمش كده وطعمه جميل. وهضيف كمان معلقة من هريسة الشطة اللي هي بتبقى فيها توم. وبعد كده هبدأ ان انا اضيف نص معلقة من الفلفل الأسمر، نص معلقة من الكمون، نص معلقة من الكزبرة، ومعلقة من الملح. وهضيف بقى المية هنا بقى بالتدريج، اخليه كده زي عجينة الكريب كده بالظبط اللي هي بتبقى خفيفة. حطيت كمان معلقة من البابريكا، نسيت ان انا احطها في الاول، فهنحطها كده وهنبدأ ان احنا هنقلب كده لغاية ما عايزة العجينة دي تبقى زي عجينة الكريب كده بالظبط، خفيفة بالظبط، يعني ما بتبقاش تقيلة. بعد كده ببدأ ان انا بجيب البتنجان وبعصره كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. لازم تعصريه كده كويس جدا، بينزل كمية مية منه، والمية دي بتخليه يشرب زيت كتير، فأصح حاجة ان انتي تعصريه كده بالشكل ده. وبعد كده بتبدأي ان انتي بقى تستعمليه في الخلطة بتاعتنا، وهوريكي كمية المية اللي نازلة منه قد ايه، كتيرة جدا. بعد كده هنبدأ ان احنا هننزل بقى كده البتنجان في الخلطة بتاعتنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهنقلبه كده في الخلطة. وبعد كده هنكون محضرين الزيت معانا يبقى سخن كده، ونبدأ ان احنا ايه ننزل على طول البتنجان. وتحاولي على قد ما تقدري ما تزنقيش جامد جدا في الطاسة، عشان ايه ياخد راحته كده وايه ويقرمش كده ويستوي، ما يلزقوش كده ببعض. زي ما انتم شايفين كده هحط على قد الطاسة بالشكل ده. حابة بقى تطلعيه في مصفى او على مناديل مطبخ زي ما تحبي، بس هو عامة ما بياخدش زيت كتير وما بيشربش زيت كتير. الحاجات اللي احنا عاملينها في البتنجان مش هيشرب معاكي كمية زيت زي البتنجان، بيبقى بتحسي ان هو من كتر ما هو مليان زيوت بيبقى طري جدا وبيشرب زيوت كتيرة، فده جميل جدا جدا. هنا بقى بتحاولي ان انتي تنضفي كده الطاسة بعد كل حطة طبعا بتحطيها، عشان ايه يطلع البتنجان كده معاكي حلو ومقرمش، وفي نفس الوقت ايه ما يجيش عليه الحاجات الزيادات اللي هي بتبقى طالعة من كل حطة من البتنجان بتحطيها. لازما بتنضفي كده الطاسة بالشكل اللي انتوا شفتوه ده. وهنا بقى هحط الخطة التانية. عايزة اقول لكم بجد طريقة البتنجان دي جميلة جدا جدا، مقرمش من بره في نفس الوقت قلب وطري كده من جوه، وما بيشربش زيت كتير، وطعمه تحفة جدا. هتدوقيه بجد هتقولي في حياتنا ما دقنا بتنجان زي ده. بجد ده يعني ما يتقالش عليه بتنجان، ده يتقال عليه كنتاكي، بجد خطير جدا. اتمنى حبايب قلبي لو وصلتوا لغايه هنا وعجبكم فكرتنا، يا ريت تشجعونا باجمل لايك وكومنت حلو منكم عشان بيفرحني جدا، واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل الاشعارات بتاعتنا الجديده، وكل حاجه بننزلها توصل لكم على طول.
بجد جميل جدا. سامعين صوت القرمشة؟ بجد تحفة جدا جدا، وفي نفس الوقت قلبه طري جدا من جوه، وطعمه تحفة جدا جدا. شايفين قلبه طري ازاي من جوه وجميل جدا، وفي نفس الوقت مقرمش من بره ومن جوه طري جدا، وطعمه بجد جميل. هتدوقيه وتجربيه وهتقولي في حياتنا ما دقنا بتنجان زي ده. جربيه، واثقه ومتاكده ان هيعجبكم جدا.